المشاوي يا عيني على المشاوي. طبعا الفيديو هو عن الكبة المشوية، لكن حبيت أنزل لكم مقاطع من حفلة الشوي اللي عملناها، ولحتى تشتهون وتتابعون الفيديو وتعطون رأيكم. عملت تشكيلة مشاوي، لكن خصيت هذا الفيديو بالكبة المشوية وطريقة عملها، وإن شاء الله بالأيام المقبلة راح أنزل لكم طريقة عمل الشيش والكباب والفروج مع بالتفاصيل. طبق اليوم هو كبة مشوية، من أشهر مأكولات المطبخ الحلبي وجزء من تراث المدينة، وأكلة لذيذة جدا وطريقة عملها جدا بسيطة وسهلة. طبعا عنا رهبة من عملها إنه شلون والطريقة وأي الأطيب بأي طريقة نعملها، فأنا حبيت أجرب لكم هاي الطريقة ولأول مرة طلعت رائعة جدا ولذيذة. أنصحكم بمتابعة الفيديو وتعطوني رأيكم بعد ما تجربون الطريقة. طبعا هي أكلة معروفة وكثير من النساء تعملها، ويعني ما عملت لكم طبق جديد، لكن ممكن الصبايا المبتدئات بالمطبخ أو اللي عندهم رهبة من عملها تستفادوا من طريقتي. بالنسبة للبرغل عملتها مثل طريقة الكبة المقلية بدون ماكينة. طحنتها بالمولينكس أو البلندر أو الخلاط، وفركتها فرك إيد، وشكلتها بعبارة عن صحن له حواف من تحت وزبدية للتقطيع وكيس نايلون. وبالنسبة للحشوة سر نجاحها بالشحمة. مثلا استخدمنا نص كيلو على كيلو برغل. الشحمة يعني متوفرة وموجودة عند اللحامين، هي سر نجاحها. خلطت معها تقريبا مقدار ربع كيلو لحمة أو أقل. قليت اللحمة بالسمن بدون بصل، ما يلزم بصل. ضفت له جوز مكسر، هي سر طيابتها بالجوز والشحمة لحتى يعني تتنغنغ بالدسم مثل ما يقولون، أو لما ناكلها يسيل الدسم منها. فأنصحكم بمتابعة الفيديو والخطوات، والطريقة طلعت رائعة جدا وبسيطة وسهلة وجدا لذيذة، ولا حدا يتردد بعمل الكبة لأنه طلعت أبسط مما كنا متخيلين. وبالنسبة للبهارات استخدمت ملعقة ملح، ملعقة كبيرة نعناع، ملعقة يعني متوسطة فلفل أحمر، وملعقة كبيرة فلفل أسود أو بهار أسود. خلطتها على اللحمة والشحمة وفركتهن مع بعض، لأنه الشحمة رح تكون جامدة معانا، لحتى تختلط المكونات كلها نحاول نفرك اللحمة والشحمة والبهارات مع بعض. بعد ما نخلط المكونات، بالنسبة لعجينة الكبة مثل ما قلت لكم الطريقة موجودة بفيديو الكبة المقلية لتشكيلها، وقاعدة أساسية لنجاح الكبة: كل كيلو برغل يلزمنا نص كيلو هبرة، اللي هي اللحمة اللي بدون دهن أو اللي تكون حمراء، يعني ما فيها ولا نتفة بياض. نشكلها على شكل دوائر، ونجيب كيس نايلون نضغطها بحواف الصحن لحتى تتشكل عنا قرص. نعمل قطعة ثانية لكل قرص من الكبة المشوية، يلزمنا يعني نكور قطعتين من العجين ونضغطها بهذا الشكل. تابعوا من التفاصيل لحتى تفهمون الطريقة جدا بسيطة، ولها طرق كثيرة لتشكيلها، بس اختصرتها عليكم بهاي الطريقة.
راح نضيف تقريبا ملعقة كبيرة من الحشوة. هي الشحمة تذوب أثناء الشوي، فإذا كانت شوي يعني حسيتوها كثيرة ما يأثر. نسكرها بهذا الشكل، نضغطها، نحاول نضغط الأطراف. طبعا لحتى تتحمل لثاني يوم أو بدكم تجمدونها بالفريزر، أنا خلطت مي ونشا. المي والنشا ما تخليها تتكسر بعد طبعا ما غطيتها بكيس، وإذا عنا قطعة قماشة يعني أنا عملتها قبل بيوم ما يأثر. ممكن نخليها بالفريزر. أهم شي نغمس أصابعنا وراحة إيدنا بالنشا والمي ونسكرها بهاي الطريقة. بسيطة جدا وسهلة ورائعة، وطلعت على الشوي يعني متماسكة ما شاء الله، ما لا تكسرت معنا ولا تفتحت ولا شي. وعندنا طريقة ثانية أيضا لتشكيل أقراص الكبة، إذا تحبونها تكون مكورة أو يعني سميكة، ما تكون مثل اللي عملتها بالطريقة الأولى، ممكن نشكلها بهاي الطريقة. يعني بعد ما شكلت القرص مثل الطريقة الأولى نحطه بالزبدية أو بفنجان أو بكاسة، يعني الشي المتوفر عندكم. نضغطها بهاي الشكل ونضيف الحشوة ونسكرها بطبقة ثانية أو قرص ثاني. طريقة كمان سهلة، ويعني ترجع لكم ولاختياركم. راح أعطيكم معلومة مهمة بالنسبة لكيلو البرغل، تقريبا شكل لي 25 قرص. هي أصولها حصرا شوي على الفحم لحتى تاخذون طعم الكبة، ولحتى الشحمة تستوي على المظبوط المفروض تنشوى على الفحم على المنقل. خذيت لكم صور ومقاطع من حفلة الشواء اللي عملتها. ممتع جدا وحلو الواحد يغير عن الطبخ وعن يسوي شي جديد. هاي بعض الصور. طبعا شويت شيش طاووق، دجاجة، جوانح. إذا تحبون أنزل لكم باقي طرق المشاوي اللي عملتها، ما عندي أي مشكلة، اكتبوا لي بالتعليقات. وحلو يعني الواحد يعمل لحاله جو، يغير شكل،
يطلع رحلة، يعني ممكن نشكلها قبل بأسبوع ونحطها بالبراد، ما عنا أي مشكلة. وهاي هي كبتنا على الفحم. فعلا أكلة لذيذة وأكلة حلبية، يعني من تراث حلب، ترجعنا لأيام سوريا. وأتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتم من طريقتي. وملاحظة أخيرة، ممكن نضيف دبس رمان على الحشوة، على الشحمة واللحمة، كمان تعطي طعم رائع ولذيذ جدا. أنا جربت مرة ثانية بطريقة دبس الرمان، كمان أعطتني نتيجة طيبة. وصحتين وعوافي.